السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نستكمل دروسنا وراح ناخذ درس خفيف وجدا جميل وممتع. يعني حتى لو ما تطبقوه راح يكون ممتع لكم. اللي هي راح نتكلم عن طبعا الدرس عن ال HTML، وراح يتكلم عن اللي هو الفيديو، ملفات الفيديو وملفات الأوديو اللي هو الصوت. طيب، راح نتعامل مع الفيديوهات والأصوات في داخل موقعنا. طيب، وراح نتكلم عن شيء إضافي برضو، كلها أشياء ممتعة لكم إن شاء الله. طيب، قبل لا نتكلم في اللي هو التاج، راح نتكلم عن المشاريع. أنا ما تكلمت عن مين المشروع المناسب وكذا، المشاريع الجيدة. طبعا أنتم مشاريعكم تتقسم إلى ثلاث أقسام. في القسم اللي ما استخدم محتويات كثير، ما استخدم يعني CSS كثير، ممتاز. وفي القسم اللي استخدم أشياء، هذا أغلبكم منه، استخدم يعني المحتوى جدا جميل والسياسة بكثرة، بس انه في اخطاء في الاكواد بشكل كثير، او انه يعني استخدم تاجات اضافية. يعني ما زي مثلا احنا خذينا لحد معين، حلو، قام يستخدم تاجات اضافية، او يعني راح يلجأ الى حلول وهي موجودة في، يعني يقدر يسويها في اللي هو بالاشياء اللي خذيناها. مثلا تاج اللي هو، في تاج في ال HTML غير مدعوم في الاستيم حاليا، اللي هو تاج السنسر. يعني حتى شوفوا يجي بالاحمر كذا، يعني غير مدعوم هذا التاج، هذا خلاص. فكثير استخدموه، كثير كثير استخدموا هذا التاج عشان بس يحط اللي هو النص مثلا في النص. طيب، فحاليا بعرض اللي هو مشروع واحد، واللي عجبني كثير صراحة، من ناحية انه تم استخدام CSS كثير والمحتوى متعوب عليه صراحة، اللي هو للأخت نهى. صراحة مرة إبداع، الله يعطيها العافية، قسم بالله. يعني شغل متعوب عليه، شغل متعوب عليه. حتى يعني أنا الكود هذا حاولت يعني أدخل الأكواد وأشوف يعني إيش الأخطاء وإيش اللي، يعني شغل متعوب عليه بشكل مو طبيعي. لأني لو عرضت لكم الكود، يعني الصفحات متعوب عليه، استخدمت CSS داخلي اللي هو inline. احنا خذيناها في ثلاث انواع اذا تتذكرون. استخدمت الداخلي واستخدمت الخارجي، يعني استخدمت يعني بكثرة، حاولت يعني تاخذ كل شيء. ما شاء الله، الله يعطيها العافية. طبعا بعرض لكم الموقع بشكل سريع. طبعا هذه الصفحة الرئيسية. طبعا هنا في اللي هو روابط. الروابط هذه ما تقدر تدخل عليها إلا لما تسجل دخول. طيب، فعندنا هنا اللي هو الروابط، قلنا ما ندخل عليها إلا لما، زي هنا تشوف تضغط، ما راح لازم تسجل دخول. فهنا لو تلاحظون ترى في كمية خصائص كثير، CSS كثير، ما في إلا قوة CSS صراحة. يعني استخدمت يعني تقريبا كل شيء، حتى الخط هذا ال HR استخدمت عليه اللي هو خاصيات. يعني الله يعطيها العافية، مرة شغل جبار. فنسوي دخول صفحة هنا، صفحة خفيفة كذا، تسجل دخول وتكتب. بعد كذا تدخل تضغط على كلمة دخول. طبعا لو ضغطت عليه، اضغط هنا راح تفتح لك صفحة. طيب، نضغط على دخول، وهنا تفتح لنا صفحة اللي هو، ما ادري ما هي واضحة لكم، صفحة كاملة. فهنا الرئيسية، وهنا الحاسب، وهنا الكتب والملفات. طبعا شغل جبار صراحة. كل قسم من الأقسام له يعني استخدمت فيه شيء. زي هنا مثلا استخدمت اللي هو التيبلز. طيب، هنا قائمة، وهنا برضو شوفوا يعني استخدمت الصور، يعني كل التاجات استخدمتها، الله يعطيها العافية. شغل جبار يعني شغل جبار. وهنا دعم البراي، كذا عندك ملاحظات على اللي هو الموقع وشيء، تقدر تكتب هنا. الله يعطيها العافية، وشكرا لكم انتم جميعا ترى. يعني لا حد يقول يعني هضمت حقه او شيء، بس الله يعني ما حبيت يعني اطول في طيب، نرجع حاليا للاكواد ونكمل درسنا. راح نتكلم عن اللي هو الفيديو، تاج الفيديو. طيب، التاج هذا له بداية وله نهاية. طيب، تقدر تكتب داخل هنا اي كلام. آه
براوزر مثلا does not او do not، والله ما ادري support this. طيب هنا يقول لك انا احترت صراحة، ما ادري هل هي تظهر اذا الصيغة مو مدعومة، صيغة الفيديو، اذا هذا ما يدعم، او انه اذا المتصفح ما يدعم التاج هذا، لانه في متصفحات ما تدعم، ما وصلت يعني المرحلة اصدار معين يدعم فيه كل التاجات، لانه التاج هذا تاج الفيديو جديد جدا يعني في ال HTML5 فيني. طيب فهذه بس بوضح لكم انه اذا كتبت هنا مو شرط انه تظهر لك الكتابة هذه لما الفيديو ما يشتغل. طيب حاليا بنتكلم عن اللي هو الفيديو. احنا تكلمنا سابقا عن اللي هو خاصية السورس اللي هو المصدر، ونفس الشيء هنا المصدر هنا راح يكون ده محلي يعني جهازي. يعني ايش معناته؟ اذا محلي بجهازي لازم يعني اقدر استدعي الملف عن طريق اللي هو المسار. اذا كان مسار الفيديو في نفس الصفحة اللي موجودة فيها صفحة ال HTML، زي حاليا في مثالي هذا، انا صفحة ال HTML هذه انا مخزنها في سطح المكتب، والفيديو بسطح المكتب. طيب فنكتبه بشكل مباشر، نكتب اسم الفيديو بشكل مباشر اللي هو عندي انا اسمه فيديو. طيب هنا الصيغة هنا هي صيغة الفيديو، هذه راح نتكلم عنها حاليا. نجي للصفحة هذه يا شباب، لو تلاحظون هنا يقول لك الجدول هذا، يقول لك حاليا في ثلاث تاج الفيديو في ثلاث صيغ مدعومة حاليا، اللي هي MP4 والصيغة دي والصيغة دي. طيب هنا المتصفح هنا ثلاث صيغ اللي خذيناها التو هذه، ويقول لك المتصفح هل يدعمها او لا. مثلا انترنت اكسبلور يدعم الام بي 4 وباقي الصيغ ما يدعمها. الكروم نفس الشيء يدعم، مو نفس الشيء، لا عفوا، ياخذ يعني يدعم كل الصيغ. يعني لو كتبت بالصيغة دي او الصيغة دي او الصيغة دي، عندك فيديو بأحد الصيغ دي راح يشتغل عليها الكروم. طيب الفايرفوكس يقول لك يس، بس هنا يقول لك من الاصدار 21، يعني من الاصدار 21 تم دعم الخاصية دي، اللي هو من اصدار 21. يعني لو جبت اصدار 20 وحطيت عليه الصيغة دي، ما الصيغة دي ما راح تشتغل. فهمتوا؟ فهنا المقصد من الكلام هذا. فهنا الجدول هذا يوضح لك اللي هو الصيغ المدعومة. عندنا حاليا زي ما قلنا ثلاث صيغ. طيب نرجع للكود، يعني الملفات اللي عندك لازم تكون أحد الصيغ دي. طيب فراح، ولو نرجع هنا تقريبا ال MP4 هو يدعم المتصفحات كله يعني تقريبا كلها تدعمه. فلما تيجي تشتغل على هذا فانتبه يعني لدعم المتصفح. ودائما احنا ناخذ يعني دعم المتصفح هذه بتواجه كثير، يعني اشياء كثير، مو بس في صيغ الفيديو. طيب هنا بكل بساطة نسوي حفظ الحين ونروح للموقع. طيب سوي ريفرش. طيب لو تلاحظون هنا انا عندي الفيديو، ما خلينا اشغله لكم. وينه الفيديو؟ ايوه هذا هو بالاسم هذا. طبعا انتوا تقدروا تعرفوا. آه خليني بس ابعد. ايوه هنا الصيغة MP4. اوكي كسب القلوب بحبه. اشتغل الفيديو معي. بس قبل شوي لما دخلت على الموقع تقريبا واقف على الصفحة، يعني على الفريم الاول. نرجع للصفحة، تقريبا واقف هنا ما كمل. ممتاز. بس عشان اوضح لكم، احنا حطينا التاج وحطينا السورس وكل شيء. طيب في خاصية اللي هي ايش تضيف الحين. انا عندي الفيديو ممتاز، ما في زر اللي هو تشغيل، زر الايقاف، زر اللي هو
رفع الصوت او خفضه، هذه انت تجيب السورس هنا، بس لها خاصية يعني اللي هي كنترول كنترولز. ولاحظوا هنا في شيء جديد، يعني في اللي هي خاصية ممتاز، بس لو تلاحظون الصيغة مختلفة. احنا قبل كنا نكتب الخاصية ونسوي كذا، طيب بعدين نكتب القيمة. طيب هنا في اختلاف، هنا كتبنا الكنترول بشكل مباشر. ايش المعنى؟ طيب بنسوي بس تعليق عشان اوضح لكم، عفوا. طيب هنا انا عندي الخاصية دي، طيب ليش ما حطيت لها قيمة؟ لانه يا شباب هذه الخاصية تسمى او القيمة، النوع هذا نوع سمى بوليان. وانتوا لو خذيتوا يعني معي في كفايات الحاسب او ايا كان، او ممكن تعرفون المعلومة هذه، النوع البوليان يحتمل قيمتين، يحتمل قيمتين، صائب خاطئ او صفر او واحد او ايا كان، يحتمل قيمتين. زي مثلا اللي هو في يعني في حياتنا الواقعة، يعني اعطيكم امثلة. مثلا اللي هو زر الكهرباء، الزر اللي هو الاضاءة. انت لما تيجي تشغل اللمبة، مو في زر اللي هو يا تشغل يا تطفي، صحيح؟ فهنا نفس الفكرة، فالبوليان تحتمل قيمتين، يا انه يكون ما في يا انه يكون طافي او يشتغل. مثلا لو خذينا على مثالنا اللي هو الاضاءة، طيب فهنا نفس الشيء، يا اي او لا. طيب هذه الخاصية نوع من نوع بوليان، ممتاز، يعني يا اي يا لا. طيب انا لما احط الخاصية هنا، يعني لما اكتبها هنا ما يحتاج اعرفه انه اي او لا. كيف يعرف؟ انت لما ما تكتبها راح يفترض انه هنا لا، يعني يفترض القيمة الأولى. أنا ما كتبتها ولا حطيتها، فإحنا تكلمنا عن القيم الافتراضية، فلازم تفهمون القيم الافتراضية يا شباب. القيمة الافتراضية يعني إحنا ما سوينا أي شيء، فراح يفترض إنه أنت ما تبغى الخاصية دي، فهنا قال لك لا، أنت ما كتبتها، خلاص يعتبر هذه القيمة لا. طيب أنا كتبتها الحين، طيب كنترول، ما يحتاج أحط مثلا قيمة مثلا ترو معناه صائب، أو مثلا واحد معناها صائب برضو. ما يحتاج يعني اكتب الشيء هذا. انا اخبره انه اذا كتبتها انا حاليا راح استفيد من القيمة الثانية اللي هي يس، يعني فعل لي الخاصية دي. فلما انا ما اكتبها الخاصية هذه ما راح تتفاعل، لما اكتبها انا الخاصية دي راح تتفاعل. فهمتوا؟ يعني وظيفات لما اكتبها هنا خلاص الوظيفة اللي راح اشرح لكم ايش وظيفتها راح تتطبق. ممتاز. فممكن تواجهكم قيم او خصائص بوليان كثير من نوع بوليان. الحين اكتب بوليان، طيب اللي هو يحتمل احد القيمتين، مرة سهل الموضوع. فلما انا ما اكتب شيء، يعني خلاص انت افترضت انه انا اخذت القيمة الاولى اللي هي نو، ما احتاج اكتب كنترولز يساوي نو، خلاص انت ما كتبته يعني نو. فلما اكتبها هنا خلاص انا خذيت القيمة الثانية اللي هي يس. فايش وظيفتها هذه؟ هذه وظيفتها بكل بساطة تعطي الفيديو اللي هو المشغل الخصائص اللي تكلمنا عنها، اللي هي آه، زر التشغيل، ايقاف، آه، رفع الصوت، وهكذا. طيب نسوي حفظ الحين ونروح للمتصفح، نسوي ريفرش. لو تلاحظون هنا طلعت لي زر اللي مدة الفيديو، وهنا رفع الصوت، وهنا اللي هو كامل الشاشة او لا. طيب ممتاز. فهنا الخصائص، هنا زر التشغيل. طيب فنشغل الفيديو نجرب هل يشتغل معنا ولا لا. كسب القلوب بحبه، أسر النفوس بخلقه، أبكى الحين كيف انبهكم انه الصوت راح يكون عالي؟ طيب على الدقيقة 14 تقريبا
50 ثانية. فتكلمنا زي ما قلنا اللي هو عرفتوا خاصية الكنترول، اقدر اقدم في الفيديو زي ما ابغى. طيب، بكل بساطة. طيب، برضو في خصائص كثير البوليان تقدرون يعني تستفيدون منها وكذا. اللي هو مثلا في خاصية اللي هي ميوتد، يعني اول ما تشغل الفيديو راح يكون يعني زر اللي هو رفع الصوت كذا، يعني ما في صوت في البداية فانت تتحكم. فلو نسوي حفظ هنا ونرجع وسوي ريفرش، تلاحظون هنا زر التشغيل، او عفوا مو زر التشغيل، زر رفع الصوت عليه يعني كذا على طول منخفض الصوت. فلما نشغل ما راح يطلع الصوت، فلازم انت ترفع حبه زي ما تبغى. طيب، أسر. وهنا في خاصية اللي هو اوتو بلاي. هذه برضو خاصية بوليان، اللي هي ايش وظيفتها؟ شوفوا، حتى لو حطيت انا المؤشر عليها تلاحظون هنا كاتب بوليان اتريبيوت. يقول لك هذه وظيفتها اول ما تشغل المتصفح على طول يشتغل اللي هو الفيديو. وهذه يعني احد يعني لاحظها بالحياة العامة، تلاحظونها كثير متى؟ في اللي هي الاعلانات. احيانا تدخل موقع كذا فجأة لا يشتغل الفيديو وانت ما ضغطت زر التشغيل او شيء، يمشي معك الفيديو يشتغل غصبا عليك. فهذه الخاصية هي اللي قاعدين يطبقونها علينا. طيب، بس هذه ما هي محببة يعني في الموقع. انت تخيل كذا الزائر يعني لما يدخل موقعك على طول يشتغل فيديو كذا، الا عاد اذا كان تبي اعلان وكذا. طيب، في تاج اللي هو السورس راح نتكلم عنه بعدين. حاليا ما اشوفه مناسب. مو مناسب يعني موضوع متقدم او لا، لا ابدا. يعني تقريبا وظيفة السورس هذا، التاج هذا، ايش وظيفته بالضبط؟ وظيفته يقول لك انه يعطيك بدائل. فهذه لازم تنتبه للنقطة هذه. طبعا هذا تشتغل مع السورس هذا، تقدر يعني ينفع مع اللي هو الفيديو، الاوديو، حتى الصور. يعني بدائل، اذا ما اشتغل الفيديو هذا بالصيغة دي تحط البديل الثاني، النوع اللي هو قبل شوي خذيناها 3 انواع. فممكن تحط 3 انواع، والمتصفح اذا ما شغل النوع الاول يشوف البديل هل يشتغل او لا، وهكذا. فالسورس يعني يعتبر وظيفة يعتبر بديل للملف الاساسي اللي انت حطيته. طيب، بس هذا هو وظيفته، يعني نتكلم عنه بعدين. بس حاليا اهم شيء تكلمنا عن يعني اهم اشياء. خذينا التاج، والاهم اللي هو البوليان، او القيم، الخصائص البوليان. فاذا شفتوا زي كذا بعدين لا تستغربون يعني ليش كذا، ليش ما في قيم بينهم. لان القيمة اللي هو او عفوا الخاصية هي بوليان. ممتاز. طيب، نتكلم عن الاوديو. طيب، هنا نفس الشيء عشان ما نطول الموضوع، نفس الفكرة. ملفات الصوت لها دعم، يعني لها عدة صيغ تدعمها المتصفحات، اللي هو ال MP3 وال WAV، والصيغة الأخيرة اللي هو OGG. ممتاز. فممكن من هنا تطلع على المتصفحات اللي تفيدك. طيب، فنجي هنا نكتب الأوديو. وهنا برضو تقدر تكتب براوزر. هي ما الكلام اللي هنا راح يطلع اذا المتصفح ما يدعم التاج. اذا المتصفح ما يدعم التاج نفسه، يعني اذا ما يدعم تاج الاوديو راح تطلع الكلام اللي هنا. بس حاليا اغلب المتصفحات تدعمه. نفس الشيء هنا سورس اود دوت MP3. طبعا انا عندي ملف، يعني لا تاخذون هذا الشيء عام يعني. هنا اسم ملف متغير، هنا شيء متغير، اي قيمة متغيرة يا شباب. اوكي، نسوي حفظ، نروح على الموقع، نسوي ريفرش، ما راح يطلع لنا شيء. نضيف اللي هو كنترولز، نفس الصيغة اللي خديناها سابقا، نسوي حفظ. بعدين نروح هنا نسوي ريفرش. تلاحظون ظهر لنا، انا ما ادري هنا الصوت عالي او لا، الله يستر.
كسب القلوب بحبه، أسر النفوس طيب. بخلقه، أبكى الآنام بشوقه، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طيب، هذا هو ملف الأوديو. طبعا ما راح نتكلم حاليا عن اللي هو خصائص CSS أو شيء أو أي كذا. تقدرون أنتم تستخدموه، تشوفون تجربون على التاج نفسه، شوفوا اللي يطلع معاكم. أوكي، بس حاليا خذينا اللي هو الأوديو والفيديو نفس الفكرة. سوري. طيب، بنتكلم عن شيء أخير. أنا ما أدري كم، 20 دقيقة. طيب، نتكلم عن شيء أخير اللي هو ولا خلينا نتكلم عن درس ثاني إن شاء الله. أي استفسار إن شاء الله أنا حاضر.